نلحقك انت، مالي ومالي الخير يا احمد؟ تريد يقتلوك انت واخوك؟ اخوك راكب حصان شداد. حصان شداد؟ حمار شداد؟ حصان شداد؟ انزل يا صعلوك، انزل يا صعلوك عن حصان الملوك، انزل لشداد يهري لحمك بالصوت. تعودنا على الصوت يا شيبوك. كذلك البهايم، اما لا تطمع في ركوب الخيل وانت راعي، انزل. شيبوب، وليش انت يا اخي تسخر مني؟ لو تنطق الخيل لكانت تخبرك عني. الخيل خليها للفرسان، اما الرعيان ما لهم غير لقمة العيش وكاس الخمر والبنات. فكرتني والله بالبنات. نصيحة لك يا ابن امي، بعد عنهن، واذا كان ولا بد اختار لك راعية من مقامك. اريد اقول لك بعد عن عبلة. ما لكم العبلة؟ لا شيء، حبيت نقول لك داري حبك، لأنك عندما تنظر إليها نار قلبك تبز من عينيك، وأهلها حاسين بيك. وإذا حس أنت أدرى باللي يجرى لك؟ اللي يجرى لي يزيدني حبا في عبلة. يا عبل، إن هواك قد جاوز المدى، وأنا المعنى فيك من دون الورى. يا عبل، خيالك في عظامي وفي دمي، لما جرت روحي بجسمي قد جرى. لكن عبلة لا تحبك انت. ما ليش تحب؟ تحب تقول لها شعر، تدق لك الطبل وترقصك كيف القرد. والله لا أزول حتى أنول قلبها وأفوز بحبها. والله لو تقوم وتطول النجوم ما تبلغ مرامك. وليش ما أبلغ مرامي يا نحس يا وجه الغراب؟ قل لي ليش؟ اتركني وأنا أقول لك، اتركني وأنا أقول لك. تعال وأنا أقول لك. انظر وارقب. ها؟ تريد تقول لوني؟ عند اللي عرفني لوني شرفني.
وعند من يجهل السيف ينصفني. الله يسامحك يا زبيبة يا أمي، أهديت إلي لونك وأهديت إلي المتاعب. لو كانت الناس تعرف إنها أولاد حواء وآدم ما كان حدا يقول لحد يا أسود ويا أبيض ويا أصفر ويا أخضر. أمهاتنا ولدتنا أحرار وإحنا نقول سادة وعبيد. والله السيادة ما هي في بياض الوجه، السيادة في بياض القلب يوم ما تسود القلوب. السيد اللي يسود في ساحة الميدان يوم ما تغلى الروح ويفر كل شبان. والله ما يهدى قلبي ولا بالي حتى أساويهم في المنزل العالي. أدركنا يا شيبوب، بارز غريب دخل أرضنا يروي من ماءنا ويطرد مواشينا. وين هذا؟ هناك هناك. أنا رايح له أخلي أمه تبكي عليه. خليك يا عنتر خليك. حسبت راحك وين؟ أنا شيبوب حامي الحمى وصاحب العين. تكرم يا صاحب العين. الحقني يا عنتر، الحقني الحقني يا عنتر، الحقني الحقني يا عنتر، الحقني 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 يا عنتر. ارجع يا ولد عن أخي. أنت تقول لي ارجع؟ مين أنت يا راعي الغنم؟ أنا عنتر ابن شداد. عنتر ابن زبيبة. هدول غنيمة حرب، أخذتهم بدراعي. أخرج يا شيبوب، أريد أكلم أمي. مالك حزين يا ولدي؟ قل لي إيش مزعلك؟ من يوم ما ولدتيني لليوم ما عرفتي ايش اللي مزعلني؟ ايش اللي قاهرني بين الرجال؟ قل لي يا ولدي وانا اساعدك وافديك بروحي. ايش اقول لك وانت سبب بلاي؟ ليش خلفتيني وانت عارف ان ذريتك يعيش عبيد؟ ما كنت قادره يومها تكتمي انفاسي ولا ترميني الوحوش؟ قطعت قلبي يا ولدي، يكفى يكفى. خبريني واصدقيني، انا ابن شداد ولا ابن زنا؟ خليني من دموعك. والله إن لم تخبريني لقتل روح الساعة. انت عنتر ابن شداد ومن صلب شداد كما يعلم الله. يا ما قلت لك هذا الكلام وانت طفل صغير. وكيف أكون ولده ومن صلبه ويجعلني عبد ذليل بين الناس؟ خبريني، انت كنت زوجته ولا عشقته؟ انا يا ولدي كنت غنيمة حرب، اصروني بني عبس مع اخيك شيبوب. وشداد عطف علينا واخذنا من نصيبه. فصرت ملك يمين. وملك اليمين اذا خلفت ولد تصبح حرة واولادها احرار. والله ما كذبت عليك عندما اخبرتك انك ابن شداد. شداد يعرف انه ابي، ولكن يمكرني لسواد لوني. والله لاجعله يرفع راسه بين العرب ويقول باعلى صوته انا شداد ابو عنتر. تخليه يعترف بيك بحد السيف، هذا ابوك يا مجنون. حاشاي ارفع عليه السيف لما كنت اعرف انه مولاي كنت أطيعه، ولما عرفت إنه أبي
أطيعه وأحبه. يهديك ويسعدك يا ولدي. هكذا نقطع الجهب بني تميم. اسمكم يا بني عبس يرعب العدو قبل سيوفكم ورماحكم. أريد سيف لي أنا. معك حقه؟ فعلك بعد المعركة. مليح. رجع لي بعد ساعة. عد ويريد يتشبه بك باي فرسان. لكم الويل يا تميم، جاي الخيل يا تميم، نص الليل يا تميم، كيف السيل يا تميم. لكم الويل يا تميم، جاي الخيل يا تميم، نص الليل. ترجع لي منصور يا سيدي شداد. تشكر يا سمية. سيدي ليه عندك رجاء؟ نعم. عبدك اللئيم عنتر يحمل حليب الصباح لعبله قبل ما يحمله إلي. عبد السو، إذا عاد وخالف أدبيه اضربيه بالعصا. توحشني يا أبي. وانت يا أخي عمر، هذه التمايم تبعد عنكم الشر. كريمة يا عبلة. روحوا منصورين وارجعوا منصورين. يا ولد يا عنتر، احنا خارجين لحرب بني تميم، وانت اقعد في الحي احرس النساء والاطفال، لا تخلي امرأة تخرج من خيمتها، فهمت؟ انا مشتاق للحرب يا ابي. ما زلت تقول يا ابي؟ انا قبل كل شيء عبدك المطيع. اما ايش؟ ما قلت لك اقعد في الحي؟ العبيد لا تصلح للحرب. يا بني عبس، خرجوا لبني تميم، سقوهم الويل واجعلوا نهارهم ليل، ولا تعودوا إلا بالغنائم والأسلاب. خذني معك لحرب بني تميم. قلت لك ارجع الحي، خليك مع العبيد. وين السيف اللي وعدتني بيه؟ ها هو سيفك البطار. هذا خشب، الحديد للفرسان، أما الخشب فللعبيد. شداد، مانع خروج النساء حتى من خيمة الخيمة. تريدين انت تروحي للعين؟ نعم، وامرتك تسبقني للعين. انا لا اخالف امر مولاي. لاجل خاطري انا يا عنتر. وخاطري انا كمان يا عنتر. ولا خاطرك ولا خاطرها ولا خاطر الملكة بلقيس.
وقفوا، الخروج ممنوع. وين رايحين؟ خليهم يا عنتر. سيدتي عبلة، هذولا معي. تكرمي انت واللي معك. احنا طالعين للعين، تعال معنا شم النسيم الربيع. يا نسيم الربيع، احملك قبلة في الروح والجاية على خدود عبلة. لما تنظري يقابلك وجه القمر، وعلى الأرض لما تخطري تهتز أغصان الشجر. أه يا شيطان، هاتي هاتي الحليب، هاتي الحليب، هاتي. ارجع يا عنتر، هذه الأميرة بنت أميرنا زهير، خليها تشرب. هذا لعبلة، هات الحليب. قل في الشعر وأنا أعطيك الحليب. ما أقول الشعر حتى تأمرني عبلة. وتخالف قول بنت الأمير زهير أمير بني عبس؟ خليه يقول يا عبلة، إذني له وحياتك. كيف تأذن له؟ تأمره. ومدام هو عبد شداد فلا بد يكون عبد عبلة. قولي لعبدك يا عبلة. قولي لعبدك يا عبلة. لا يتكبر يا عبلة. قل لهم الشعر يا عنتر. كيدهم. قولي لعبدك يا عبلة. قولي لعبدك يا عبلة. لا يتكبر يا عبلة. إن صنت عهد المودة ولا ما صنت. أحسنت.
شفت يا عنتر، ما كنت أحسبك شاعر، ولابد ما كافئك وأبلغك مقصودك. ومتى يا مولاتي؟ الآن الساعة، أزوجك من خادمة خميسة. قولي لعبدك يا عبلة. لا يتكبر يا عبلة ولا يتأمر يا عبلة. خليه يحلف يا عبلة، خليه يشعر يا عبلة. يا أشرف، خذوا أنتم البنات والأسلاب وأعطوني رأس هذا العبد الأسود. اللصوص أدركونا يا جوز، يا اللصوص يا أنتر يا أنتر، اللصوص أدركونا يا جوز، بعد يا صاروخ هذه ديار بني عبد، يا أنتر يا أنتر. وقعت يا أسود. بعد يا صعلوك، هذه ديار بني عبد. يا عنتر ادركني يا عنتر. حسبتوها خالية فيها عنتر. ادركنا يا عنتر، الحقنا يا عنتر. عبد ولا كل العبيد يا عنتر. يا ريتك ما كنت عبد يا عنتر. والله يا عبل ما كنت عبدا قط، انا ولد عمك شداد. يا ريتك ولد عمي انا. اشرب يا فارس. اللي يصد الغارة وحده حقه يكون سيد القوم لا عبدهم. خذ هذا وحش دراعه دراع اسد، صدره صدر طور. اشرب يا عنتر. ابعدوا يا بنات عن ابن عمي، ابعدوا ابعدوا. ايش كنت تعمل لو خطفوني؟ ما كنت اترك على ارض العرب من حي، وكل ما يرتوي سيفي اقول شوي. يا خي، الأرض اللي تكون عبلة ما هي فيها، أطمس نجوم السماء فوقها واطفيها. الحمد لله على سلامة مولاي. عد الغنائم والأسلاب ودخلها عندي. وخلاك تخرج للحرب وأخذ البنات وطلع بيهم على العين. وإيش يعملوا في العين؟ يغنوا
ويرقصوا. وانت قعدتي وحدك في الحي؟ وحدي، وما كنت اقدر اخرج بلا اذنك. مين يا ولد قال لساخ بالبنات علي؟ ما قال لي احد. خايف تقول عن اللي قالت لك؟ اللي تجرك في كل ناحيه وراها كالخروف. قول. انا اللي اخذتهم. ايش؟ خالفت امري يا كذاب. ما تريد تخبرني عن اسمها؟ ها؟ ما تريد؟ ما تقر؟ قول على اسمها. قول. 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 هلا. لا تقولي لا تقولي الا ابوك يغضب علينا ويسود عشب. قول. انا حكمت عليك بالموت جوعان وعطشان. ما اسمع عن حدا منكم سقاه ولا اعطاه كسرة خبز لاجعلكم عبرة للعبيد اللي يعصوا اسيادهم. العبد عنتر صار يقول الشعر في عبلة. وكيف عرف يعجبك هذا؟ كيف عرفت؟ خبرتني هند. ما بقي إلا العبيد. أنا رايح نخلي شداد يقتله، وإن ما قتله تتولى أنت أمره. أنا خايفة يكشفونا. لا تخافي، كلهم لاهيين يحتفلوا بعيد النصر. اسقيه واكليه، لا تخافي. انا كنت اقدر احل روحي من القيود، لكن مطيع لامر مولاي شده. ولا يهمك، انا نخليه يصفى عنك، عمي يحبني. تشكر يا عبلة، عنتر ماله غيرك يرحمه في هذا الحي. أنا السبب في هذا الألم. ذهب كل الألم عني، يكفيني ويرضيني يدك تداويني. يكفاكي يا عبلة، وبالله عليكي ترجعي لخباكي حتى لا يراكي أبوكي ويغضب عليكي. عملت له طبيبة يا تعيسة؟ أنا أعمل له طبيبة وصيفة وكل شيء، إيش فيه؟ عيب؟ هذا المسكين ضربوه ظلما، أنا اللي أمرته بأخذنا للعين، وكيف ما أدويه؟ وهو اللي نجانا من اللصوص. والله لولاه لكانت نساء وبنات بني عبس معروضة اليوم في سوق الرقيق. بدل ما تضربوه يا ناس، قوموا كافئوه وكرموه. حقا يستحق المكافأة. قوم يا ولد، الأمير زهير طالبك. يا ترى خير ولا شر؟ أنا ما أعرف نوايا الملوك. أعفني يا مولاي، أنا عبد، أنا راعي، وأنا ما أخالف الأسياد إكراما للعبيد. هيا. وانت روحي اقعدي مع البنات، كلهم قاعدين يحتفلوا بعيد النصر. هيا. قدم خمر الشام لضيوفنا بني زياد، وتوصى بالامير الربيع واخيه الامير عمار. يا ولد
هات العاد. عيد النصر يا رجال يا حب للأبطال، عيد النصر يا رجال يا حب للأبطال، يا حب للممدود على العدو المكسور. عيد الهنا يا خال، عيد الهنا يا خال، عيد الهنا يا خال. بني عبد الزاد اعياد على اعياد، بني عبد الزاد اعياد على اعياد، لما رجال زياد جوها ومل رجال، لما رجال زياد جوها ومل رجال. عيد النصر يا عبده بنت مالك يا حب للابطال، عيد النصر يا رجال يا حب للابطال، يا حب للممدود على العدو المقصود. عيد الهنا يا خان، عيد الهنا يا خان، عيد الهنا يا خان. عيد النصر يا قوم قوم، اليوم وبعد اليوم يوم. عيد النصر يا قوم قوم، اليوم وبعد اليوم يوم. عدونا لو جار في أرضنا أحرار، أحرار نقود النار بساعة الأهوال، أحرار نقود النار بساعة الأهوال. نافرة منك يا عمارة، خليك عنها، نفورها يزيدني حبا فيها وما لها مهرب مني. يحب للمنصور على العدو المكسور. عيد الهنا يا خال، عيد الهنا يا خال، عيد الهنا يا خال. قرب يا عنتر. اشرب من يد الامير زهير، اشرب يا عنتر. حميت الحي ودافعت عن الحريم، فأنت من اليوم محسوب من فرسان بني عبس لا من عبيدها. أيها الله، رفعت قدرنا. أيها الله، وطمنت قلوبنا. أيها الله، وعليت مقامنا. أيها الله، أيها الله، أيها الله، أي والله. تمنى علي يا عنتر. أتمنى لك السلامة وطول العمر ونفاذ الأمر. مليح، لكن لابد أن تتمنى. تعطيني فرس نجدي وسيف هند. عندك أفراسي وسيوفي، نجي واختار. فرسك الأبقر وسيفك السمسام. أعطوهم له. شر الخيول، يا ريت يرمي على الارض ويهشم راسه ونرتاح. يا ريت.
فارس إلا أنطر. كان من رعيان وأصبح من فرسان، يحميك من شر العين يا ولدي، يحميك ويبقيك. تعا جنبي هنا يا عنتر. مالك مكان بين الفرسان يا أيها ال... إذا أنصفت قوم واعطني مكانك. إذا قدرت علي يا ابن زبيبة. العطر. عكرت صفو الناس يا عنتر بعد ما كرموك. كرموني ام اهانوني؟ ايش عملوا؟ قل لي ايش عملوا؟ قالوا لي يا ابن زبيبة، بينما انا ابن شداد. نعم، امي اخبرتني اني ابن شداد. ها انا وانت، خبرني، أنا ولدك ولا عبدك؟ قول واحدة من الاثنين، إن كنت عبدك أقتل روحي الساعة بهذا السيف، إن كنت ولدك قول حتى أرفع راسي بين القوم. عنتر، أريد أقول اللي يريحك، لكن الأمر ما هو بيدي. أمال أنت معترف بيه؟ نعم، أنا معترف بك. قلتها لي يا أبي، تم الجميل وتعال قدام القوم وقول أنا ابن شداد. أبي، إذا قلت للقوم إنك ابن شداد يقوموا علي معترضين مستنكرين. يستنكروا؟ وهل من العار انتسابي إليك؟ هذه أحكام القبيلة يا ولدي، العبيد لا يصبح أحرار. إذا أعيش طول عمري عبد. امهلني يا ولدي حتى أدبر أمري. والله والله ما أفرط فيك، لأنك من دمي ومن صلبي. هذا القول يرضيني، كلامك انت يكفيني. اضربي يا عبد، اضربي. مرحى تربيتي والله. اضربي. يا هلا. صباح الخير يا مولاتي. صباح الخير يا ابن عمي. ايش قلتي؟ قلت يا ابن عمي. عيديها بالله عيديها، أنا رقبت الطول لما تقوليها. بني عبس جاحدين، بني عبس كافرين. خلينا من الحساد وأهل الشرور. ما يهمني إلا رضا أبيك علي. ها؟ أبي وحده؟ يكفاني. الصبر جميل يا عم. لا توقفوني كيف الصنم، هيا كملي العلام. النخل لا يصلح للرماية. ما ليش اللي يصلح؟ هذا اللي يصلح. لا تتحرك، اضرب يا عبلة.
طلعت عيونك الجميلة يا شيبو. اضربي فوق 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 فوق. راحت عيوني الجميلة، طلعت عيناي. قوم يا سبع. هيا امسك السيف وبرزيني. هيا اعلمك. هيا برزني علمني. هيا. إلا قتلتك. يبقى اللي عليك عين وانتي تقلعي لي عين. اني عيش عور احنا الاثنين. صابك السيف يا عنتر. يا عبلة كيف تسألي كيف عن ضربة من يمينك، لا تسأليني عن السيف. ما صابني إلا عيونك. صبرت قلبي بالسلوك لينتهي عن ذكر عبل فلم يطاوعني فمي. ولقد خلوت بها بعيدا عن مجال الأعين، قبلتها فتنهدت شوقا وقالت دمني. هذا شعر مكذوب واللي جايله كذاب. وقالت دمني وإيش بعدها؟ فلما ضممتها تمايلت وتأودت وقالت ويلاه من ذاك القوام اللين. أصلت في طلبي خير. اجلس. اشرب من يدي يا فارس بني عبس، ما حد يعرف مقدارك غيري. والله عنتر ما يقول هذا الكلام، هذا كلام الكاذبة سمية، والله لا أفضحها. جسمك جسم أسد ودراعك دراع سبع وعقلك. وإيش تريدي من عقلي؟ أريد تعرف مين اللي يكرهك ومين اللي يحبك. عنتر، أنا في مكان أبي ومالك نعمتي لا أفعلن فعل الخؤون المجرم. اللوم علي أنا اللي أكرمتك يا لئيم يا أسود الوجه. لئن أكو أسودا فالمسك لوني وما لسواد جلدي من دوائي، ولكن تبعد الفحشاء عني كبعد الأرض عن جو السماء. أتركني يا شداد، عبدك اللئيم جاي يغازلني ويراودني. دمك يغسل عارك يا كلب. لا تظلم عنتر، عنتر بريء يا عمي بريء، لا خطفها باللسان ولا لمسها باليد. أنا ريت كل شيء. ريتي كل شيء؟ أنت قاعدة عند أبوك ولا عندي؟ إيش جابك لدارنا؟ دايرة ورا عنتر، ما كفاها الخروج معه كل يوم حتى تلحقوا هنا عندي. مالها صبر على بعده. أخرج من عندي وانتظر الموت يا كلب. إذا كان أبوك لا يحسن تربيتك يربيك يا عمك شداد. اخرجي ولي مع أبوك كلام.
حبيتي عنتر؟ حبيتي العبد؟ العبد حبيتي؟ اهدى يا مالك اهدى. حبيتي العبد؟ نعم حبيته. حبيتي؟ حبيتي؟ نعم حبيته، والله حبيته ولا أحب غيره. حبيتي؟ لا تكبر الفضيحة يا أبي، لا بد من قتله. اقتل العبد وريح الدنيا. والعبد لا بد من قتله. وهذه أعطيها الأول خطيب يتقدم لها. انتظر حتى يتقدم خطيب. عمارة زيادي يريدها اليوم قبل الغد. ياخدها. يا هلا يا هلا. مساء الخير يا عمر. يا مرحبا يا مرحبا، اتفضلوا احنا في انتظاركم. حياكم الله. تفضلوا. ها هو عروة بن الورد مصارع الاسود، حدثناها عن عنتر. حدثوني عنه. تفضل. وشوقوني اليه. جاي لك بين الجبلين. وليش بين الجبلين؟ بيننا وبين الجبلين مسيرة يومين. هقول له يا عنتر، بين الجبلين لمحنا سبع غضنفر قاطع الطريق على الناس، روح واقتله. لو جبت لي راس عنتر اعطيك حتى ارضيك. انا لا اريد احد يعلم اننا قتلناه، الناس يعيبونا ويلومونا. اقطعوا لكم ارباع ارباع وقولوا السبعة اكله. بعد ما تقطعوا اطراف اطراف ادفنوا. اشرب. قولوا عنتر مات. عنتر مات. عنتر مات. هجيب لكم بدل الاسد اسدين. ظلمنا هذا الولد المسكين، والله خساره في الموت. ونسيت أفعاله مع سمية؟ وإيش قال في عبلة؟ هذا حق الحرق بالنار. طلع لوحدي واريد اكله لوحدي. واحنا نقف نتفرج عليكم؟ ها؟ اذا لقيتوني متحير اهجموا عليه. ايش تعمل هنا يا اسود الوجه؟ انتظر سبع غضنفر قالوا قاطع طريق. انا السبع الغضنفر يا عبد السوق، انا عروة بن الورد مسارع الاسود. وانا عنتر بن شداد يا ملاعب القرود. ملاعب القرود؟ انا طوى قطعك شرايح واحملك هدية لبني عبس واقبض ثمنك. تقبض ثمني؟ انا اريد اقبض روحك. أكلوا عروة والله، أكلوا. Thank you.
قدام وتابع لك يا عنتر. انا وانت على عذاك اللي يريده موتك. يا الله انظر انظر يا شيخ. هات العطر يا ولد خلوني اعطر العريس. أخي عمارة الزيادي يعرف الحاضر والبالي، الفارس المغوار اللي لا تنطفي له نار ولا ينزل للوجار، جاي يخطب بنتك عبلة على مهر 500 ناقة و2000 قباش. عبلة تريد عريسها غني شجاع جميل. إن كان على الغنى فهاك هداياه، وإن كان على الشجاعة فالأسود تخشاه، وإن كان على الجمال فهاك انت تراه. أبيض أكحل؟ أكحل أبلج؟ أبلج أفلج؟ أفلج. هذا أحلى عريس جالك. قولي أحلى عروسة. عنتر غاب يا ناجية، صار له يومين. الكلمة بعد الشورى. حدثهم يا عمارة عن صيد الأسود. كانوا أسدين بل 4 أسود. مضوا يومين يا عنتر ولم تنظر إليك عيني، وبعدك والله شاغلني وكاويني وساليني. هولك يومين لم تسمع وحوش البادية صوتك، هولك يومين والأندال تستنى نهار موتك. ومين هم الأندال؟ المتعطرين المتسبسبين اللي خافوا يوجهوه راجل لراجل. الربيع أخي. تقولي هذا عن الرجل الكريم اللي سطر علينا بعد ما فضحنا العبد اللئيم بأشعاره وأجوانه؟ غدا يعود عنتر ويقطع راسه. راس عنتر اللي انقطعت وجاياك تشوفيها بعينيك. بقيوا أسدين طلعت لهم بسيفين، الأول بضربة واحدة شقيته نصفين، والتاني فر واختفى بين الأدغال كما تختفي الأطفال. كده يا أولاد ولا لا؟ أيوة الله. لقيتهم عنتر؟ راح عنتر راح والله راح. يا ويلي يا ولدي يا ويلي، قتلوك يا ولدي قتلوك، عمك وأبوك قتلوك. مبروك عليك عبلة. أجل لي دخلتي حتى تتم فرحتي. الفرحة تتم عندما جينا راس عنتر. اطمئن، وحتى إما قتلوا عروة أنا أتكفل بي. ولدي يا سعدك يا عبلة، عنتر حي عنتر حي. ايه بتفعلي هذا قدام خطيبي؟ لا خطيبي ولا اعرفه. اللي بعتوهم يقتلوني اسرتهم وعفيت عنهم، اما عمارة زيادي اذا طمع في عبلة فلا اعفي عنه ابدا. خرجت عن حدك يا اسود الوجه يوم تدعي انك عبسي، ويوم تتطاول على سيادك بالفعل والقول. وراس أبي لو سمعتك تذكر عبلة بشعرك لقطع راسك بسيفي هذا. تبت يداك يا صعلو، تتطاول على السادات؟ لك ساعة سودة مثل وجهك لما لقاك خارج الحي. هاي الحقني خارج الحي. أخاف على سيفي لا يدنس من دمك. اقتلوه يا رجالي. ها!
مكاننا. اهجموا يا بني زياد. يا قوم اسمعوا كلام الامير زهير يامركم بالكف عن القتال يا بني عبس ويا بني زياد. العربي ما يحارب العربي مهما كانت الدواعي والاسباب. يا ابناء العم يا ابناء الخال ما تستحوا. يا امير زهير ما قولكم في عمارة الزيادي؟ سيد ابن سيد. فلما يعتدي عليه صعلوك يرعى الغنم ايش يكون الحكم؟ الصعلوك يتادب. وإذا طغى هذا الصعلوك وتطاول على الأعراض والأنساب يقتل. الحمد لله، ها أنت يا أمير زهير حكمت على عبد شداد بالموت. اقتلوا يا عمارة. لا لا أريد أحد يقتل عنتر. إذا قعد عنتر في هذا الحي فيا ويلي وويل بنتي وقومي من شعره ومن أفعاله. خليني أترك أرضي وأموالي وأتشرد بعض الأمان وأنزل بعض العز ما دمت أمرت بهذا. اسمح لي بالرحيل. لا أسمح لك بالرحيل، لا أنت ولا بني زياد. والأصوب يرحل عنتر. أؤمر بالرحيل يا أمير زهير. لا يأمر شداد. يطول عمرك. مالك أخي ابن أمي وأبي، لا أقدر على غضبه. وبني زياد أبناء عمنا، لا أقدر على مخالفتهم. لا تتحير يا مولاي شداد، أنا راحل. وهذا سيفي وهاك رمحي. تكفيني عصا أهش بها على جمالك وأغنامك. أما أنتم يا بني زياد إذا أردتم قتلي فلا تبعثوا عروة، ابعثوا 1000 عروة من عراويكم. طمنيه وقولي له عبلة لا تنساك وقلبها معك ومطرح ما تكون جيك. يا ولد هات العطر. صعب عليه النفس من كان همته إما عظيمة والبراد صعيد. ندل الرجال باتوا الناس تحمدوا ومستحق الحمد ماله نصيب. ترى الذهب مطمور في الرمل والحصى والسبع ياكل من فضول الديب. السبع ياكل من فضول الديب. أما أذل الناس في البدو والحضر
سيد وعايش في بلاد غريب. جاي تونسنا ولا جاي تبكينا؟ اسكت يا راجل اسكت. حاشاك من البكا يا عنتر يا جاهر الفرسان ومذل الشجعان، ما عاش من يبكيك. أنا لا أبكي يا شيبوب، أنا أعاتب ظهرا لا يلين ناصحي، وأخفي الجوى في القلب والدمع فاضحي، وقد أبعدوني عن حبيب أحبه، فأصبحت في قفر عن الإنس نازحي. ويا ريتها تشعر بما تقاسي من العذاب. قلوب العاشقين تبدي سرايرها وتخفيها، إذا العاشق شعر بآلام تحس المعشوقين بيها. وإذا عرفت المسكينة إيش تقدر تعمل لك من يوم ما خطبها عمارة وهي محبوسة جوا خيمتها؟ لكن صورتها مالية قلبي وطيفها قدام عيني، وقلبي قلبي يبشرني بحضورها. عبلة هي روح عبلة. لوحدي أذكرك وانت ذكرتيني وأنا وحدي، ولا يمنعني عن رؤياك لا بعدك ولا بعدي. يا عنتر يا ابن عمي، يا عنتر يا حبيبي. آه بهذا الجول حييني وحييني، زيديني يا عنتر يا ابن عمي. كأنك لما قلتيها وضعت تاج على جبيني. يا ريت ألقاك في كل ساعة. وكيف حضرت اليوم؟ الجم مشغولين يستعدوا الحرب بني طي، والمعاد قريب، جيت من وراهم. الجم؟ آه من الجم. يا عبل أنا والله يصعب علي جومي وجومك، يحسبوني غريب. لو ينكروك بني عبس كلهم. يكفاك من عبلة، صديق وحبيب. يا عبل هي روح عبل. ويزيد همي لما يجيكي كل يوم خطيب. ما يدخلوا عبلة على غير عنتر إلا إذا راس الوليد تشيب. اليوم يا عبل عرفت مقامي، مقام كريم ومقام حسيب ونسيب. واليوم يا عبل شعرت بروحي شاعر وفارس أرضنا وخطيب. انت هو تهاجموها من اليمين وانتم من اليسار. هيا من انتم؟ وايش تريدوا؟ نريد جارية تخدمنا. اخسأ يا لعين، بعد انجدوني يا انا عبس. يا عنتر يا عنتر بعدوا يا ليان، جاكم عمار الزيادي حام الديار ومغيس الصبايا الاحرار. لا تخاف يا عبلة، خذها بالسيف اذا قدرت. باعدوا باعدوا باعدوا. هذا البر ما فيه غير عمار الزيادي حام الديار ومغيس الصبايا الأحرار. يا ريتك تقدر تحمي روحك. وكيف لا أحمي روحي وأنا قدامك هازم خمس فرسان؟ أمال احمي روحك مني. جد؟ هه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 ه
على أمك. إنما أخذتك جارية لأمي. ما في أحد، كلهم خرجوا للحرب. اهجم وخذ كل ما تلقاه من الأموال والأسلاب، فهو حلال وغنيمة لكم، ما عدا واحدة اسمها عبلة فأنا أريدها لنفسي. أنا أجيب لك كل طفلة اسمها عبلة في جزيرة العرب. عشت يا أشعث. فضحنا بين قبائل العرب يا شداد. ايش يقول؟ يقولوا بني عبس خطفوهم اللصوص كما يخطفوا الدجاج والخراف. يا لذل بني عبس، ما بقى قدامنا غير العبد عنتر. هيا نرسل اليه. هيا اسرعوا اسرعوا. الحبل قطع يدي، حلني يا ند. بني عبس انهزموا، اعطيني سيفك يا عروس. ايه؟ تريد تنصرهم؟ اقعد حتى يعرفوا مقامك، والله ما يتحرك. هدول اهلي يا شيبوب. اهلك اللي طاردينك وجعلينك عبد، خليهم يدوبوا الذل والاسر. فيهم عبلة يا شيبوب. وعبلة عزر مطلوب، اعطيه السيف يا شيبوب. والله ما اعطيه، حصني تعب. هيا يا عنتر، روح خلص اهلك. أنا مالي أهل سيدي شداد. لا تمزح يا عنتر، خربة الديار والحقنا العار. قوم. لحقكم العار؟ عار إيش؟ عار الأسر؟ عار الرق؟ أنا عندكم عبد أسير ورقيق، ذوقوا الأسر والرق كما دوقتوني. ما تستحي، ما تستحي لما تشوف بنات عبس بايتة في أحضان العدو. قوم كر عليهم. أنا عبد، والعبد لا يحسن الكر، لكن يحسن الحلب والضر. كر وأنت حر. ومن اليوم إيش يكون اسمي؟ أنت من اليوم ولدي عنتر ابن شداد. ابن شداد؟ وإذا حملت الساعة على الأعداء هل تزوجني عبلة؟ نعم، وفوق هذا أنا خادمك يا عنتر. شيبوب! نويت احل قيودك واكرمك، انا خير من عمارة. لعنة الله عليك وعليه. خليكي مربوطة بالقيود الى ان تدفنوها معي بعد موتي. يا عنتر يا عنتر، الحقني يا عنتر يا عنتر يا عنتر. آه!
راكب والبنات تتبع ركابك ويا رب السفالة والوضاعة. من أنت أيها العبد اللعين؟ أنا العبد الذي خبرت عنه وقد عاينتني، فدع السماعة. وسيفي كان في الهيجة طبيبا يداوي رأس من يشكو الصداع. ما سمعت عنك ولا أعرفك. هذا الفتى عنتر رسول المنايا مهد الرزايا قابض الأرواح. وأنا الفتى الأشعث مزل القبائل اللي سميت الفارس الجحجاح. ها الشباح النباح. قطع يديه بالسيف شرايح شرايح وزقيه من دمه قداح قداح. أنا الذي عزقي شراب المنايا. لكن راسك عن كتافك تعب. مهانا بعد اليوم عنتر رفع روسكم على كل قبيلة وحفظ أراضيكم من كل دخيل. يا قوم يا قوم، إذا نجت البلاد والعباد فالفضل في هذا راجع إلى ابني وولدي عنتر ابن شداد. أبي ولدي. يهنيك بعنتر يا خالة، يهني قلبك ويزيد قدرك يا عبلة. ها انت اليوم تستحق تقول انا اهو شيبوه. سعدك صاعد يا عنتر نصر وعزة ومقدرة. سعدك صاعد يا عنتر نصر وعزة ومقدرة. عنتر يا ساحق العدا يا مخلي عبدة سيدة. عنتر يا ساحق العدا يا مخلي عبدة سيدة. غيرك ما يجاوب الندى يوم الغارة المدبرة. سعدك صاعد يا عنتر نصر وعزة ومقدرة. سعدك صاعد يا عنتر نصر وعزة ومقدرة. عزمك أغلى من الحسب، سيفك أقوى من النسب. عزمك أغلى من الحسب، سيفك أقوى من النسب. احكم يا فارس العرب واغمر من غير مشورة. سعدك صاعد يا عنتر نصر وعزة ومقدرة. سعدك صاعد يا عنتر نصر وعزة ومقدرة. يا عنتر اختار ما تشاء من الغنائم والأسلاب. أنا قبضت الأرواح وخليت الغنائم لغيري. لي النفوس
وللطير اللحوم وللوحوش العظام وللخيالة السلب. كريم يا عنتر، أما تمنى علي. أتمنى تقول لعمي يعطيني عبلة. أعطيه عبلة يا مالك. إذا أنت وافقت لقتل نفس الساعة بهذا الخنجر أمام عينيك. لكل شيء أوان يا أمير زهير، فإذا آن الأوان ما يأخذها أحد غيره. وإذا آن الأوان ولا ما آن فلا يأخذها غيري. يا ولد هات العطر. وبيش زوجو وهذا لا يملك شيء. مهرك قديش يا ترى؟ جملين ولا خروفين ولا عنزتين؟ يا محيرة روحك في قول بلا معنى. عنتر بأخلاقه من كل شيء أعلى، عنتر بأوصافه من المهورة أغلى. وحياتك إن ما كان يدفع لك مهر فوق اللي يدفع عمارة ما ياخدك. عنتر سجياه تكفاه عن المهور التقيلة، يكفاه من العز والجاه كونه معز القبيلة. عنتر ما أقدر أقتله، والزهير ما أقدر أخالفه، وإيش العمل؟ لا تتحير، ارض الطرفين واطلب من عنتر يجيب لك مهر عبلة ألف ناقة حمراء. خلينا من المزاح يا ربيع، وين تكون الألف ناقة حمراء إلا بأرض العراق عند الملك النعمان؟ أعرف، ولهذا أريد أرميه في طريق وعر. شورتك زينة يا ربيع، بيننا وبين الملك النعمان سباح ودياب وربع خراب وبحور من الرمل والتراب. ولو نجا من كل هذا فلا ينجى من جيوش الملك النعمان. وانا عند قولكم، عبلة مهرها ألف ناقة حمراء. والله روحها بلا رجعة، يكفى الربع الخراب رمال تحركها الرياح من اليمين للشمال ومن الشمال لليمين. ورمال ايش؟ رمال ناعمة، إذا وقف عليها العصفور يغرق كما يغرق في البحر. خليه يهلك. ما دامت هذه معي فلا خوف علي. قلبي يحس الخوف من هذا السفر. اقعد ولا ترمي بروحك في الخطر. خايف على عنتر؟ ومين غير عنتر اخشى عليه اليوم ان غاب او حضر؟ ارض النياق الحمر ما هي ارضنا، ولا النياق الحمر مجعوله مهرنا. مهرك علي دين مضمون الوفا، ولو يكون الماء من كلب الصخر ولا تكون النار من كاع البحر. Thank you.
ناجية. قولي لي واش رح يجرى؟ عين اليمين رفت وهادي بشرة، لابد جيال الجمال الحمراء سيقها في وسط البراري عنتر. فال السعادة يا عبلة فالك، أنا بعيني في الودح شايف فالك، بنات عبسم بالشموع وكفالك، والطبل يدوي والدبايح تنحر. شيبوب عاد لوحده. وحده؟ لابد عنتر وراه في الطريق، هو بعته يبشرنا. يا رايح مغدور يا ولدي، يا اللي مالك حبيب ولا نصير يا ولدي، طويل الباع وقصير العمر يا ولدي، ما وجدناك حتى فقدناك يا كبني. وين خليت عنتر؟ عنتر مات غريق في رمال الربع الخراب. أحزن عليك العمر يا عنتر، يحرم علي الفرح بعدك يا عنتر. والله خسارة في الموت يا عنتر، صغير السن يا عيني. ارتحت يا مالك؟ قلبك تهنى؟ ايش تقصد يا شداد؟ رميت عنتر في المهالك وانت عارف روحة بلا رجعة، لو كان لي عندك مقام ما هان عليك اولادي ولو كانوا كلاب. مالك اللي قتلك يا عنتر؟ اشهدوا يا بني عبد يا قتيل مالك يا ولدي. لا تتهمي مالك في عبد من عبيد بني عبس، قولي يا قتيل جهلك، من ذا الذي قال له يطاول الفرسان ويخطب بنات السادات؟ اذا تطاول على الفرسان فهو سيدهم، واذا خطب بنات السادات فهو منهم. هذا ابن عمي شداد وانا بنت عمه مالك، اتفقتم عليه وخلتوني ابعته للموت، انا شركتكم في دم عنتر. عبلة عبلة بنتي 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 عبلة. اشربي هذا الدواء يشفيكي. رد الدواء يا طبيب، دواك ما يشفيني، دوايا في يد حبيب، نظرة إليه تحيني. يا بنتي الدموع ما تفيد ولا تقرب البعيد، خلي اللي يفوت يفوت واللي يموت يموت، انت شبابك قدامك وفرسان العرب خدامك، خدي كلي. أنا آكل، أنا أستحق الموت، لو كنت أقضي حياتي بالضنا والجوع، وكنت أبكي إلى أن لا يكون لي دموع، ما كنت أوفي جزايا اللي أنا استاهله على جنيتي على عنتر وأنا جاهلة، بيدي أنا بعدت في جحيم وهلاك، هو أبي عمارة بما يرضي هواه أغراه، اتركوني أموت، اتركوني أموت. لأجل خاطري كلي، شوفي وجهك إيش كان وكيف صار. وجه القمر وعلى الارض لما تحطري اهتز اغصان الشجر. اح يا شيطان خليه يقول يا عبله، اذني له وحياتك. كيف
تقتل طم. ما دام هو عبد شداد فلا بد يكون عبد عبله. قولي لعبدك يا عبله، قولي لعبدك يا عبله، لا يتكبر يا عبله. كلهم الشعر يا عم كيدهم. قولي لعبدك يا عبله، لا يتكبر يا عبله، ولا يتأمر يا عبله، خلي يشعر يا عبله، خلي يحلم يا عبله. قلبي قال لي عبلة راحت للعين. انظري هذا العقد من غنايم كسرى، ما له مكان الا على صدر غادة حسناء هيفاء دعجاء. علقيه هدية من عندي. هذا العقد لا يليق الا على صدرك انت يا ادعج يا ابلش يا اهيف. قولي ما تريدين فلا يزيدني الا تعلقا بيك. مصيرك الي ومصيري اليك. والله لو خلت الدنيا من الرجال ما أخذك. روح على أمك. هذا والله من عقود كسرى. يقدموا لك يا عمارة هدية لتساعديها على الزواج من عبلة. متمردة عاصية ولا يقدر عليها غيرك. المرأة تقدر على المرأة خاصة إن كانت مثل الأميرة سمية. الأميرة سمية؟ الأميرة سمية فخر نساء قبيلة بني زياد، والكلمة كلمتها والشورى شورتها. بالله لا تضيعي مسعاه ولا تخيبي رجاه. اطمن يا ابن العم وحياة عيونك نجعلها تجيلك خاضعة تقبل يديك. وأنا أقبل رجليك. يا هن، عارفة ليش عبلة تتهرب من العرسان؟ والله ما أعرف وهذا اللي محيرني. يا ويلي يا ويلي، هي وعنتر. يا فضيحتي يا فضيحتي، والله ما صدق. وليش ما تصدقي؟ يا ما اختلت بعنتر في النهار والليل، ويا ما علمها ركوب الخيل، ويا ما اختلوا الاثنين عند العين، وياما وياما. ايش أقول؟ وبنات الحي ما يدرون ويقولون متكبرة متدللة، واحنا نخليهم في عماهم. ما نقول على اللي صار حتى يبان الليل من النهار. والله لا نقول. كل اللي يتقال على عبلة كذب في كذب. والله صدق في صدق. امال ليش تهرب من العرسان؟ معذور. والله بعد اليوم ما احط يدي في يد عبلة ولا وجهي في وجهك. لا تكبر الفضيحة بالله عليكم، اسكتوا خبوا. هدية أميرنا مفرج ابن همام إلى عبلة. عقد من الآلة البحرين لا يوجد منه اثنين. خذ يا ولد اعطيه العبلة. وإيش غيره؟ سوار كان في ذراع الملكة بلقيس. عبلة أحلى من بلقيس. خذ يا ولد اعطيه العبلة. وإيش هذه؟ هذه 100 ثوب من ثياب اليمن المطرزة بالذهب والياقوت. لا تخاف عبلة قاعدة لك. فلحت الملعونة سمية. أما كانت تخترع لها كذبة غير الكذبة؟ اللي تربح بيه العب بيه. عبلة تحب الشجعان، عريسكم شجاع؟ عريسنا وهاب نهاب ضراب رقاب. الكلمة بعد الشورة. وهذا يا عمرو أنا أختك ما زلت بعزي وشرفي. لو الناس كلهم صدقوا هذا القول فانت اول من يكذبهم. يا عمرو انا عبلة. ولو كنت شريفة ليش ترفض الخطاب والعرسان؟
أنا أقتلك. إيش هذا يا عمر؟ ما لها أختك؟ سلمت شرفنا العنتر. اخرس يا أبله، من وين جبت هذا الكلام؟ كل الحي يتحدث عنك، كبارهم وصغارهم. لا يا غبي، هذا كلام واحدة دساسة. إيه؟ قولي له يا ناجية، مين هي؟ سمية، سمية ورب الكعبة. إيه؟ وعزة الله لأدبها وأقطع لسانها. هاي اللي أزاع عن عبلة هذا الكلام البشع يستحق قطع رقبته بالسيف. أمال بر باليمين واقطع رقبتها. هي اللي زاعت وشاعت. حق يا سمية. سمية أشرف وأعلى مما تظن الناس. أما عبلة كذابة. هند خبري عمي عن اللي قال هذا الكلام. أنا لا أعرف. نعم تعرفين. لا أعرف. تعرفين. لا أعرف. لا أعرف. قولي. لا أعرف. قولي. لا أعرف. قري يا بنت عن اللي قال. قري. مولاتي سمية. ايش؟ اخرجي الى اهلك ولا تعودي الي. من اليوم تحل محلك مرتي زبيبة، لانها اشرف منك واصغر. سامحيني يا اختي، احنا ظلمناكي. انتظر يا عمر، اختك بريئه قدامي وقدامك، لكن لابد من اظهار براءتها قدام الناس. كلمه تسو تسير وتتسرع وتكبر وتتفرع ولا تنصد ولا تطرد. وكيف العمل؟ الناس قالوا خايفه من الزواج لان بها عله. نزوجها ونقطع كلام الناس. يا عبله، عمارة مهما كان فهو منا وعلينا وأمير ابن أمير. لأجل خاطري اقبليه ولا ترديه. ها هي الهدايا ريتها بعينيك، ولا ينقصنا إلا كلمة من شفتيه. قل أهلي خليني أبشر بيها مولاي الأمير مفرج ابن همام. والله يا عرب، رد الكلمة عندي يا أخ العرب. عبلة عطينا فيها القول للي سبق بالطلب، ابن عمنا عمارة الزيادي. إيش؟ وعبلة وافقت. أمال ردنا هدايانا. ايش هي هداياكم؟ خادم من خدمنا يمهر عروسه باحسن منها. روح لسيدك قل له عبلة اخذها عمارة الزيادي حام الديار، اللي ما ينزل له جار ولا تنطفي له نار. روح. عرفناكم يا بني عبس ويا بني زياد. هيا. مبروك عليك عبلة. قررت لي الحزام شوي، زيد قراطين يا ولد. هات العطف. زيد العطر. كان عرسك يا ولدي يا عنتر. ما كنت احسب ان عبلة اللي كانت تتولى وتتدلى في حب عنتر تبات في احضان غيره. هذا لا يجوز، هذا لا يصير. وايش تعمل المسكينة؟ مضوا عامين وهي ترد كل خطيب. ولو يمضوا 20 عام حقها تبكي عليه بدل الدموع دم، حقها تضل بلا زواج العمر كله. ولكن ايش تقولي في النساء؟ كلهن خائنات غادرات. يا ولدي، هذا ما يجرى على كل الناس، لا على عبلة وحده. يا أمي، أنا ما أقدر أتفرج على عبلة تتبختر الليلة في ثياب العرس. أنا أقتل، أنا أضرب، أنا مفارق هذا الحي،
أنا لعنة الله على النساء أجمعين. أنا مفارقة هذا الحي، تعي معي، أنا نقلع لك عينك، وأنت تقلعي لي عين ونعيش عور إحنا الاثنين. حتى أنت يا جارية، فلا سحق أني بنات حواء كلهن على حد سواء. كلهم يستعدوا للعرس، وعبلة ما جهزت؟ إن كانت نايمة صحيها، أسرعي. صقر أبيض شرب من الحي وطار على كتفي وفرد جناحه علي وقال لي عنتر حي. أبشري أبشري، والله عنتر حي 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 وزمانه جاي. شيبوب شيبوب، من أنت؟ ضايع منك الطريق يا أخ العرب؟ ما تعرفني يا شيبوب؟ ها؟ أنا أخوك، ما زلت لا تعرفني؟ أنا عنتر أخوك. لا لا لا، أنت عفريت عنتر. لا يا شيبوب، أنا بروحي عنتر، وهذه ألا تعرفها؟ ها؟ هذه تميمة عبلة. عنتر أخي حي، عنتر أخي حي، يا بني عبس عنتر حي، عنتر حي، عنتر حي. يا قدرة الله، عنتر حي؟ ماني قادر أصدق، خبرني كيف نجيت؟ خبرني الساعة عن عبلة، وكيف أصبحت وكيف صارت؟ عبلة، خليني معاك أنت، تعال، اقعد. قل لي، كيف نجيت من الهلاك؟ إيش أقول لك؟ عناية الله نجتني وهذه التميمة. جاني دليل من أدلاء الربع الخراب. وصلني الأرض الملك النعمان، وشفت لك الجمال الحمر يا شيبوب، وعقلي فر من راسي، وزين لي الغرور إني أرجع بيها وحدي. يا ولد أنت وهو سوق النياق واتبعوني. اتبعوك وين يا معتوه؟ هذه نياق الملك النعمان. ولو تكون نياق آن وشروان، قلت لكم سوق النياق واتبعوني. أنت حسبتنا وحدنا؟ ورانا ألوف من جيوش الملك النعمان يقطعوه. امسكوا هذا اللطم.
معك ولا تخالفوا أمري. شيبوب كلام اللي قال الكترة تغلب الشجاعة. سقطت من فوق الحصان وغبت عن وجودي، وما أشعر إلا وأنا أسير بين يدين الملك النعمان. عبد من صعاليك البادية واتجرأ على حي النعمان؟ ما أنا بعبد، أنا عنتر بن شداد العبسي. نعم تكذب. عنتر ما هو لص، عنتر فارس وشاعر، شعرى يملى السهل والجبل. إذا كنت عنتر كما تقول سمع الملك شعرك. يا أيها الملك الذي راحته قامت مقام الغيث في أزمانه، يا قبلة القصاد، يا تاج العلا، يا بدر هذا العصر في إوانه، ملك إذا ما جال في يوم اللقاء وقف العدو محيرا في شانه. أحسن، ولماذا جئت تعتدي على أموالنا؟ أريد 1000 ناقة من النياق الحمر. أما يكفيك 10 ولا 50 ولا 100؟ عمي مالك طالب 1000 ناقة مهرا لبنته. بنته عبلة؟ نعم عبلة. فمن أجل عبلة ترمي روحك في المهالك؟ لابد أنها بارعة الحسن، فائقة الجمال. وعبيل هيفاء القوام كأنها فلك مشرعة على الأمواج. حلوا جيود عنتر بن شداد. خلوا عنكم. تعال اجلس معي يا عنتر. وقال للنعمان كل ما عندنا من نياق حمر ملك يديك، اما اريدك تقعد عندي عام ولا عامين تعاوني على محاربة عدوي. ومروا العامين، وفى النعمان بوعده واعطاني ما كنت اريده اكثر. وهذه قصتي من ذهابي إلى إيابي. كلكم هنا من صغيركم إلى كبيركم. وينها عبلة تأخذ مهرها؟ وينها يا شيبوب؟ قولي له يا أمي. يقول له أبوه شداد. مالكم؟ وينها عبلة؟ عبلة دخلتها الليلة على عمارة زيادي. وهل رضيت بي عبلة؟ هذا ما جرى، وكل شيء نصيب. ما دامت رضيت بغيري فالله يهنيها، واللي أهون عليه هو علي أهون. يا شيبوب أعطيها النياق الحمر والهدايا واعطبوها مالك حتى يشبع، والباقي يتفرج على بني عبس. وانت وين رايح يا ولدي؟ أعيش في أرض غير الأرض وعاش الكوم غير الكوم. ها كيف أدركها؟ عندما سمعت بحضورك فرحت، شقت ثياب العرس، خرجت للغياب.
خطفوه أخذوه، ما أعرف وين، ما أعرف وين. من اللي خطفه؟ عم عرسها عمارة وأخوه الربيع. أتبعني يا شيبوب. وين ما رجعتوني أرجع وحدي مهما بعدتوني. غيثوني يا قوم، الحقوني يا ناس، خطفوني اهو. امرأة تستغيث، وجبت اغاثتها وزمة العرب. ما عندنا وقت يا امير مفرج، احنا قاصدين ديار بني عدس، نخرب ديارهم ونرجع بعبلة. لابد نفعل الواجب. غيثوني يا اهل المروءة. راسي قدامي مكاني. يا للعجب، هادي عبلة يا مولاي، وهذا عريسها عمر الزيادي. عمارة حامي الديار. نعم، حامي الديار اللي ما ينزل له جار ولا تنطفي له نار. يا مرحبا، والله قصرت علينا الطريق. اترك هادي وارجع لديارك. يتركها؟ يتركها كيف وهادي مراته؟ خليه ياخذها بسيفه. ربيع! يا فارس العرب ورجعني البني عبس. ديارنا أقرب لك من بني عبس، وأنا أحسن لك من عمارة. أنا مفرج ابن همام، وإنت كنت وما زلت بغيتي ومنيتي. تعالي. يا ويلي من هم الهم، حسبتك والله صاحب مروءة. تركني تركني، بعد عني. يا عنتر يا عنتر يا عنتر. السلام عليكم. سلام. ما مر عليكم ركب في هذه الأيام ولا عابر سبيل؟ لا يا ولدي. ما أسرتم أحد حتى نفديه بالمال؟ لا يا ولدي. صبية عينيها كيف عينيك ساحرتي، وشفتيها كيف شفتيك معسولتي. إيش اسمها؟ عبلة. روح دور عليها. تعال ندور عليها انا وانتي، ولما نلقاها انا نقلع لك عين وانتي تقلعي لي عين ونعشعور احنا الاثنين. حنجيب لك اللي قلع لك عين. يا حنزله. ايش تريدي يا مي؟ سألت كل البوادي ما أجابوني، إياك نجوم السماء عنك يدلوني. يا عبل لجلك أعيش طول الحياة باكي، واطلب من الله في يوم الحشر ألقاكي. إن كنت أنت تقدر تصبر أنا والله مصبر على الجوع. أنا أشتهي دشيشة، أشتهي هريسة، أشتهي خبيصة. اسمع، ما بقى قدامنا إلا أرض تهامة، لكن أهلها لا يحبون الأغراب، فإذا قصدناهم نقصدهم مادحين بالشعر والرباب. واسمع إيش نقول. إلى أرض
عهد الكرام جينا وأرسلنا مراسينا نسمعهم مدايحنا ويعطونا ويرضونا. أيا همام يا غالي يا رب المنصب العالي قصدنا بحرك الزاخر ليروينا ويكفينا. تستاهل اللي انت فيه. لو كنت عاقلة لطاوعت الأمير مفرج، كان يريد يتزوجك ويجعلك سيدة. ها خليكي فرغي واملي. أفرغ واملى وأجوع وأتعرى، والله عندي أموت وأعيش بلا ماء ولا قوت ولا أعاشر هذا الهلف. الهلفوت هو الراعي الأسود اللي عشقتيه. عنتر أخف منك وأرشك وكل ما فيه يعشق. لأنك أمة والإماء يعشقون العبيد. بقينا يا همام بين العرب معيرة، العبد يحمل حمى والحر يضرب مرأة. حطيها قدام الحطب والنار. والله لهيب النار والقدر والحطف فيه الغنى عن وجهك المزموم. يا لص يا عطار يلي مثالك مصر إلا في زمان مشوم. قصدنا بحرك الزاخر ليروينا ويكفينا. أنا يا حامل الجرة جميع أخبارنا سرة. ألا يا حامل الجرة جميع أخبارنا سرة. وجايبي للنياجة حمرة لأحبابنا وأهالينا. جمال الحمراء والله شايبوب شايبوب والله. أنا هذا إن عنتر في الطريق يا حراس في الكون. يا حراس أريد أخبر الأمير بخبر خطير. مش تريد تخبره يا غليظ العقل؟ هذا واخدها منك وحابسك. أخذها مفرج ولا ياخذها عنتر، اللي ياخذها ويقتلني. يا حراس فكوني، اريد اخبر الامير بخبر خطير. الامر الخطير الامر الخطير هو انك تريد اكل الفطير والنوم على السرير. فكوني. اسكت. قلوني اريد اخبر الامير بخبر خطير. يا حراس اريد اخبر الامير بخبر خطير. ايش هو الامر الخطير؟ بني عبس بعتل لكم شيبوب يبشر بقدوم عنتر ليخلص عبله. هذا هو الامر الخطير؟ اذا جانا عنتر يزود عبيدنا عبدا افطس. حلوا قيوده. غطوا أطراف الشبك، كتروا فوقها من الرمال. هيا عجلوا. وين هم اللي ضربوا بالحجارة؟ ها هم مستعدين. إذا مر من هنا يرموه من اليمين لليسار ومن اليسار لليمين، وإذا توسط الطريق ارتمى في قاع الحفرة. هذا تدبير من صاحب عقل كبير. أنا عبدك وخدامك. كلكم تحاوروه وتناوشوه حتى يمر فوق هذه الحفرة. ها
فرحانة؟ ليش يا ترى؟ فرحانة ولا حزينة؟ مالك ومالك؟ اخرج من هذه الخيمة، لا زدها وساخة بوجودك فيها، اخرج! مرضتي ولسانك طال لما سمعت البشرى بقرب وصول الحبايب، فالك خايب وظنك ما هو صايب، طوك تتفرجي على مشهد يرعب قلبك طول العمر. اصبر حتى يحل الليل. الآن تهجم وحدك على بني همام، ما تخاف الموت؟ أنا الموت، إلا أني غير صابر على أنفس الأبطال، والموت يصبري. يوم بشوم عليكم يدوم يا مفرج يا ابن همام، اخرج لي يا مفرج يا ابن همام، جارك الموت يا مفرج يا ابن همام. عنتر تعال خذني يا عنتر. ها انا يا عبلة، وينك يا عبلة؟ انا هنا يا عنتر. وخنوك الخاينين. وقعت يا اسود الوجه، يا وعلي يا ضب يا حشره. اخرس يا كلب. هيا كوه بالنار. هيا كوه. يصر عينيك ويفرح قلبك، ها هو كلب بني عبس في الجيود، والليلة يبات مقطع للديابة والضباع. يا أمير مفرج، ما حدا ينكر عليك براعتك ولا شجاعتك، وكل من يعرفك يقول يا زين من فارس. أما لو قتلت أسيرك تكون خاين، والعرب تعايرك على طول الزمن. افدي بيش افدي؟ انت عارفة انا افديه بكل ما تريد مني. ومتى؟ وقت ما تريد. الليلة. الليلة.
نصيبكم من خمر العرس. هذا نصيبنا. روح يا راجل هات لها غيره. أخاف يفتنوا. أنا سارقها لكم. إسا غيره روح. عطشان هيا اشرب هيا اشرب عطشان هيا اشرب. يا عنتر أنا قريب من الموت، لهذا أريد تسامحني عن كل ما أسلفت من ذنوب. إحنا كنا ظالمينك، كنا جاهلين مقدارك، يا ما قلنا لك يا عبد يا أسود، وأنت دايما كنت أعلى وأشرف من غيرك بكثير. لا تحسبني حاقد عليكم، أنا يفرحني إنك عرفت إن الناس ما هي بألوانها، الناس بقلوبها وأفعالها، الناس متساوين كأسنان المشط يا عمر. إذا سباني فارس كيف مفرج ابن همام فيه العوض والخلف عن كل ما سلف. ما عرفت مقامك حتى ريت أفعالك. خلونا وحدنا. أي يا بنات أي يا رجال. حببت إلي الخمر. لا حياة بلا خمر، هاتي أشرب من أصر شفتيكي. أريد أتشفى فيهم. الأمير ما أمرني. لكن أمرني أنا. أدخل أسأله. كذب مرات الأمير. امشي قدامي. سامحيني يا مولاتي. تفضلي. امشي. افعل يا عبله. هذا عنتر. عنتر اخرس. دورك جاي. لكن قبل ما اقطعهم بالسيف اريد اكويهم بالنار. هات لي سيخ اطول واغلب من هذا. هيا. وانت زيد من الحطب واشعل النار. هيا اسرعوا. يا حبيبي بعد غيابك ما يطول اشوفك متقيد بغلول. ما هو وقت الغزل والغرام؟ اسرعي فكيه فكيه. يا حراس آه.
لا تحسبوا أنكم نجيتم من مفرج. اللي كان يجرى في المخدع يجرى قدام حبيبك ذو الوجه الأبشع. عرضك يا عنتر، عرض بني عبسي عنتر. أنا طول عمري صار الغريب، أنا اللي في نفسي يغير الحديد. رجلتك والله والله لقتلك يا عبلة يا بنت مالك. هيا يا عمارة يا ابن عمرانة. يا ولد هات العطر. اه
يداوي فرحتي وحدي، وسعدهم كلهم ما يزيد على سعدي. اسمي واسمك ما بين اهل الغرام محسوب، عنتر وعبلة، وفوق وجه الزمان مكتوب. عبلة بنتك وعنتر ولدك وانا اخوه. سعدك صاعد يا عنتر، نصر وعزة ومقدرة. سعدك صاعد يا عنتر، نصر وعزة ومقدرة. اسمك سايد غرب وشرق، مال الدنيا رعد وبرق. يا عنتر يا عنتر، اسمك ساير غرب وشرق، مال الدنيا رعد وبرق. يا عنتر يا عنتر.